شباب، شاورما الزين مو بالشام. حزروا وين؟ مانشستر. وين مانشستر؟ 3:30. شاورما الزين بس مو بالشام، مانشستر، بريطانيا. وصلت شاورما الزين، والله منيح. شو هذا؟ شارع العرب في مانشستر، Great England، بانجلترا. شوفوا لي على المطاعم. هذا شو الجزيرة اسمه؟ مندي وما مندي. هذا فلافل. مطعم فلسطيني، مطعم فلسطيني في وين؟ بريطانيا. هذا مطعم، وهنيك عندنا شاورما ابو العبد. عندك هون ببريطانيا عندك شاورما ابو العبد وشاورما الزين موجودين بقوة. شاورما ابو العبد وين؟ مو بالصالحية، شاورما ابو العبد بوين؟ ببريطانيا، ب England، بمانشستر. وينك؟ خلوا معك معروف. هون بنشوف شارع العرب في مانشستر، كبير كتير طبعا. في محلات ذهب، محلات اكل، محلات فلافل، محلات شو ما بيجي على بالك، سورية، عراقية، فلسطينية، يمنية، كل شيء. هون بيجوا السياح الخليجيين يمكن بياكلوا. هلا هذا محل عراقي مثلا، في محلات إيرانية كمان، كردية كمان. حلو. كل شيء. من اليمن السعيد. محل كردي، أفغاني، يمني.